الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رئيس الحفل المعطى وإخواني الأحباء، إني أريد اليوم أن أخطب أمامكم حول موضوع أهمية اللغة العربية. يا إخواني، إن الله تبارك وتعالى خلق الإنسان وعلمه البيان وأسبغ عليه بنعمة النطق، وهي نعمة عظيمة جليلة من الله عز وجل، فيبين بها الإنسان عواطفه ومشاعره، أحاسيس القلب ودقائق النفس، وإن لم تكن فيخلق الإنسان ويضرب. وأشار الشاعر إلى أهمية اللغة فقال بقدر لغات المرء يكثر نفعه، بقدر لغات المرء يكثر نفعه، وتلك له عند الشدائد أعوان، فبادر إلى حفظ اللغات وفهمه، فكل إنسان في الحقيقة إنسان. يا إخواني الأعزاء، إن الإنسان من الأبد اتخذ للتعبير الأحاسيس وتقديم المشاعر لغات مختلفة في الأزمان المختلفة. اتخذ أحيانا لغة رومية، لغة عبرانية، لغة كلدانية، وما إلى ذلك من لغات العالم، أن كثيرا منها بادت وهلكت، أنسيت وتبيت، فنيت وغابت، حتى لم يبقى ذكرها وأسماؤها، ولكن لغتنا العربية بقيت وتبقى إلى ما دامت السماوات والأرض، لأنها لغة معجزة، لغة إلهية، لغة خلقها اللطيف الخبير، لغة حية متدفقة، لغة عميقة، لغة عجائبها وغرائبها كثيرة أكثر، لغة دقائقها ولطائفها واسعة أوسع، لغة فصاحتها وسلاستها أكثر من لغات أخرى، لغة بليغة ممتازة، لغة واسعة كتاب الله لفظا وغاية. وقال شاعر على لسانها وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وما ضبت به عن آي وعظات، فكيف أضيق اليوم عن وصف آلة وتنسيق أسماء لمخترعات. يا إخواني، إن هذه اللغة لغة سامية راقية، لغة أنزل فيها الدستور المعجز. قال الله تعالى: إنا أنزلناه بلسان عربي مبين. إنها لغة نبوية، لغة إسلامية، لغة دينية، لغة عبقرية، لغة لا تنفذ زفائرها، لغة يتكلم بها الملائكة، لغة ينطق بها أهل الجنة، لغة يسأل بها في القبر والحشر، لغة فضائلها وخصائصها لا تعد ولا تحصى، لغة لا يقابلها ولا يغانيها أي لغة من لغات العالم. يا إخواني الكرام، إن الشريعة الإسلامية في مصادرها وذخائرها، والثقافة الإسلامية في آثارها ونقوشها، والتاريخ الإسلامي في مآثره ومكارمه، والفقه الإسلامي في فروعه وأصوله، والحديث النبوي الأغر في متونه ونصوصه، وما إلى ذلك من العلوم الإسلامية والفنون الأدبية والتاريخية، تقوم على فهم اللغة العربية، تقوم على تعلمها ودراستها. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لا يقرئ القرآن إلا عالم باللغة العربية. وقال الثعلبي رحمه الله: من أحب الله تعالى أحب رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم، ومن أحب رسول العربية أحب العرب، ومن أحب العرب أحب العربية التي بها نزل على أفضل الكتب، على أفضل العجم والعرب. فيا زملائي، لكن من الأسف الشديد نتغافل عن هذه الأهمية الكبيرة وعن تعلمها وتعليمها حتى طوي عروجها، فيكمل ذكرها ونشاطها، كما شكت اللغة العربية بنفسها إلى أهاليها، فتقول: رجعت لنفسي فاتهمت حسرتي، وناديت قومي فاحتسبت حياتي، رموني بعظم في الشباب وليتني أقمت فلم أجزى لقوم عدادي. أنا الواحد في أحشائه الدود كامل، فهل سألوا الغواص عن صدقاتي؟ فلا تكلوني
يجب علينا أن نتعلم هذه اللغة الدينية، وهي مسؤولية أساسية لنا، مسؤولية إسلامية دينية، التغافل عنها خسران عظيم. فندعو الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لتعلمها وفهمها ونشرها في الآفاق